السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم محمد كريمي. موضوع فيديو اليوم وهذا التلفاز من نوع LG 32 بوصة LCD. به مشكل التلفاز عالق على اللمبة الحمراء، فقط اللمبة الحمراء موجودة ولكن التلفاز لا يقلع حتى وإن ضغطنا على زر التشغيل لا يقلع، لا يستجيب لشيء. وأيضا الريموت كذلك يبقى التلفاز على هذا الوضع لا يقلع. الآن سأقوم بفتحه ونكتشف. تابعوا. هذا هو شكل التلفاز من الداخل. طبعا علينا تشخيص هذا العطل، علينا معرفة من أين المشكل بالضبط. هل المشكل من الكنترول المذربورد أو المشكل من الباور سبلاي؟ فلهذا سوف نقوم ببعض الفحوصات، وأولها سوف نبدأ بالباور سبلاي. كما تعلمون التلفاز اللمبة الحمراء مشتعلة، هذا يدل على أن جهد ستاند بي موجود، ولكن رغم ذلك علينا التأكد منه، لأن في بعض الأحيان نجد بأن المشكل من جهد ستاند بي يكون ضعيف أو به ترددات أو يعني غير نقي. فلهذا أول شيء علينا فعله الآن هو التأكد من جهد ستاند بي، هل هو صحيح أم لا. أولا علينا معرفة كم قيمة جهد ستاند بي. سوف ننظر في هذا السوكيت هذا ونبحث عن كلمة ستاند بي. إذا كما تلاحظون مكتوب هنا SB هي اختصار لكلمة ستاند بي وقبالتها 5 فولت. إذا جهد ستاند بي قيمته 5 فولت في هذا الباور سبلاي. الآن علينا بفحصها لنرى هل هي صحيحة أم لا. إذا نوصل الكهرباء. بسم الله. نأخذ المالتيمتر، نضع سالب المالتيمتر هنا في القطعة الحديدية، وموجب المالتيمتر سوف نضعه في البين الخاص بستاند بي. إذا هذا هو. إذا كما تلاحظون موجودة 5 فولت كما هو مكتوب. هي 5 فولت جيدة، لا مشكلة فيها. ولو لاحظتم يعني عندما قمت بتوصيل الكهرباء سمعنا صوت تكة، وهي صادرة من هذا الرولي هذا، والرولي دوره هو توصيل التيار الكهربائي. فعندما سمعنا صوت الرولي هذا يدل على أن الكنترول يرسل إشارة التشغيل أو إشارة الأون للباور سبلاي. الكنترول الآن يأمر الباور سبلاي بأن تشتغل، يعني بأن تكون في وضع أون مفتوح لكي تخرج باقي الجهود ويشتغل التلفزيون. إذا لو قمنا بالفحص هنا لاحظوا هنا مكتوب أون، وهذا هو البين الخاص يعني بإشارة الأون. فلو قمنا الآن بفحصه هكذا لاحظوا موجود به جهد 3.6 فولت. إذن هذا يعطينا فكرة على أن كنترول التلفزيون الآن يعطي إشارة الأون للباور سبلاي. الباور سبلاي في هذه اللحظة المفروض أن تخرج باقي الجهود. إذن لو لاحظنا هنا في هذا السوكيت مكتوب هنا 12 فولت، المفروض أن نجد الآن 12 فولت ليست موجودة. لاحظوا، وهنا 24 فولت. لاحظوا مكتوب 24 فولت. نقوم بالتأكد منها هل هي موجودة. أكيد أنها ليست موجودة. لاحظوا ليست موجودة. إذن بقيامنا بهذه الفحوصات نستنتج بأن المشكل من الباور سبلاي، بحيث لا تخرج باقي الجهود لكي يقلع التلفزيون. الآن سوف نقوم بالبحث عن هذا المشكل، يعني لما الباور سبلاي لا تخرج باقي الجهود. وكما سمعتم بأن الرولي يعني يشتغل، والباور سبلاي يعني داخل لها إشارة الأون، المفروض أن تشتغل بطبيعة الحال، ولكن لا تشتغل في هذه اللحظة. إذن موجود هنا مشكل، ولكن
سأشرح لكم شيء لما موجود هنا رولي لكي يعني نفهم جيدا هذا العطل. فدائرة ستاند باي كما تلاحظون فهي شغالة بشكل جيد، ودائرة ستاند باي لا تأخذ الجهد من نفس المكثفة التي يعني يأخذ منها الجهد هذا المحول. إذا دائرة تغذية هذا الجهد ليست يعني مستقلة عن دائرة تغذية هذا المحول، فهي مستقلة عن دائرة تغذية هذا المحول الخاص بستاند باي، بحيث محول ستاند باي هذا هو المكثف الخاص به، يعني من هنا يأخذ الجهد محول ستاند باي، وهذا المكثف فهو خاص بهذا المحول الخاص بالجهود الأخرى. ولو دققنا في الباور سبلاي سوف نجد بأن موجود 2 من البريدج دايود. هذا واحد، هذا الصغير مكتوب هنا بي دي، فهي اختصار لكلمة بريدج دايود. هذا هو خاص يعني بتحويل التيار المستمر التيار المتردد إلى مستمر، الخاص بهذا المكثف الخاص بمحول ستاند باي. وهذا البريدج دايود هنا هذا الكبير فهو خاص بهذا المكثف الخاص يعني بتغذية هذا المحول هذا. وبطبيعة الحال يوجد هنا محول آخر وهو خاص برفع الجهد هذا. إذا بما أن الرولي الآن شغال، إذا المفروض أن يكون هنا جهد في هذا المكثف الرئيسي، لأن هذا الرولي يوصل التيار الكهربائي لهذا البريدج دايود، ومن ثم يعني يكون جهد في المكثف الرئيسي ويشتغل هذا المحول هذا ويخرج باقي الجهود. إذا علينا التأكد الآن هل هذا المكثف يعني به جهد. بما أن الرولي يعني شغال المفروض أن نجد جهد هنا، فهذه هي الخطوة التي سوف نقوم بها الآن، فتابعوا. إذا هذه أرجل المكثفة. الآن سوف نفحص الجهد عليها. نأخذ المالتيمتر. التلفاز الآن فهو موصول بالكهرباء. نأخذ السالب مع السالب والموجب مع الموجب. إذا كما تلاحظون موجود هنا جهد في المكثف الرئيسي وهو 300 فولت، هي موجودة، ولكن المفروض أن نجد أكثر من 300 فولت، لأن هذا الباور سبلاي تحتوي على دائرة رفع الجهد المسؤول عنها هو هذا المحول، هذا المسؤول عن رفع هذا 300 فولت إلى 390 فولت أو 400 أو في حدود يعني 400 فولت. إذا موجود هنا جهد في المكثف الرئيسي، ولكن كما قلنا ضعيف عن المعتاد، المفروض أن تكون أكثر، ولكن رغم هذا عفوا المفروض أن تخرج الباور سبلاي باقي الجهود، أي هذا المحول هذا المفروض أن يشتغل حتى وإن كانت 300 فولت فقط في هذا المكثف الرئيسي. فقط عندما يشتغل التلفزيون يعني يحاول الإقلاع يعني تظهر إضاءة ويفشل في الإقلاع أو يكون خلل يعني في الإقلاع. المهم حتى وإن كانت 300 فولت فقط في هذا المكثف الرئيسي المفروض الباور سبلاي أن تخرج باقي الجهود، على الأقل تكون غير ثابتة مثلا أو. إذا موجود هنا مشكل، والمشكل سوف يكون غالبا في يعني لا يوجد هنا تقطيع سويتشين، أي دائرة تقطيع دائرة رفع الجهد. هذا المحول رافع للجهد هذا دائرة التقطيع الخاصة به المسؤول عنها هو هذا الموسفيت هذا، وهنا يوجد اي سي مذبذب اوسيليتر هذا. إذا دائرة التقطيع هنا غير شغالة، وأيضا حتى دائرة تقطيع هذا المحول الآخر الذي يخرج باقي الجهود لكي يشتغل التلفاز. ودائرة التقطيع لهذا المحول هو هنا 2 من الموسفيت، يوجد هنا 2 من الموسفيت لعملية التقطيع. إذن هادو هما، ها واحد وها واحد، ويوجد 2 من اي سي التذبذب هنا
خاصين بدائرة التقطيع لهذا المحول. لاحظوا يوجد هنا 2 من الأيسيات، اي سي لوسيليتر 2. إذا ما استنتجته الآن بأن دائرة التقطيع غير شغالة، سواء بالنسبة لدائرة رفع الجهد البوست كونفرتر أو لدائرة تقطيع هذا المحول. إذا ما سوف أقوم به الآن هو فحص الجهد الذي يتغذى به أي سي التذبذب الخاص بدائرة تقطيع هذا المحول، وأي سي التذبذب هذا الخاص بدائرة التقطيع الخاصة بالبوست كونفرتر أو دائرة رفع الجهد. سوف أتأكد من الجهد الذي يتغذى به هاد الاي سي هات هادو الاوسيليتر، وهاد الاي سي هات هادو فهما يأخذون الجهد. عليكم أن تعرفوا هذه النقطة المهمة، فهي موجودة تقريبا في جميع الباور سبلاي. فهذه الاي سي هات تأخذ الجهد أو مسؤول عن تغذيتها هو هذا المحول، محول جهد ستاند باي. هذا المحول 5 فولت هو الذي يغذي لنا هذه الاي سي هات لكي تشتغل الباور سبلاي ككل. إذا ما سوف نقوم به هو بفحص الجهود. فهذا الباور سبلاي فهي تحتوي على مسارات من فوق ومن تحت. لاحظوا المسارات هنا من تحت ومن فوق أيضا تحتوي على مسارات. وهذا الباور سبلاي تكون من هذا النوع، يصعب نوعا ما تتبع المسارات ومعرفة المسار الخاص بالتغذية بالضبط، لأن كما قلت يوجد مسارات فوق وتحت. مثلا هذا المسار نأخذ على سبيل المثال فهو متصل بنقطة هذا بثقب، هذا الثقب فيوصل هذا المسار مع مسار موجود من تحت من أسفل الباور سبلاي. فهمتم؟ من أسفل هذا البوردة. يصعب نوعا ما معرفة المسار المسؤول عن الجهد والفحص وإلى آخره. ولكن نحن مسبقا نعرف من أين تتغذى تلك الأيسيات. كما قلت تتغذى من هذا المحول المسؤول عن جهد ستاند باي. لو لاحظنا هنا سوف نجد بأن موجود هنا 2 من الدايود. هاد الاثنان من الدايود واحد منهم مسؤول عن تغذية تلك الايسيات. فلهذا سوف نأخذ المالتيمتر ونفحص الجهود على تلك الدايودات، لأن المفروض أن نجد فيهم 12 فولت 14 فولت. هذا ما يشتغل به ايسيات التذبذب تقريبا في جميع الباور سبلاي. إذا نأخذ المالتيمتر، نضع السالب مع السالب ونضع الموجب هنا في هذا الدايود. إذا موجودة هنا 10 فولت في الدايود الثاني. لاحظوا موجودة هنا 8 فولت. لاحظوا وهي حتى أنها غير مستقرة نوعا ما. لاحظوا هنا موجودة 10 فولت وهنا 8 فولت. إذا الجهد هنا غير صحيح، هذا ضعيف، جهد ضعيف، لا يشغل لنا الاي سي التذبذب لكي يشتغل ويرسل موجة مذبذبة تدخل في جيت المصفت ويعمل المصفت بالتقطيع ويشتغل المحول. فهمتم؟ إذا هذا يعطينا فكرة على أن تغذية اي سي التذبذب ضعيفة، ولهذا السبب لا تشتغل دائرة التقطيع، سواء دائرة التقطيع الخاصة بالبوست كونفرتر دائرة رفع الجهد، أو دائرة التقطيع الخاصة بهذا المحول المسؤول عن إخراج باقي الجهود. أفهمتم الآن؟ إذا أعتقد بأن هذا هو السبب لعدم اشتغال الباور سبلاي. الآن ما سوف نقوم به هو معرفة لما هذا الجهد هنا ضعيفة. فالجهد عندما يكون ضعيف على هذا الشكل
يكون عادة مشكل من المكتفات. أعتقد بأن المكتفات الخاصة بتنعيم هذا الجهد الذي يغذي أيسيهات التذبذب يعني تكون بها خلل. فلهذا سوف أقوم الآن بخطوة، أفصل الكهرباء الآن. أتمنى أصدقائي أن تستوعبوا ما أقول. والله العظيم أنا عندما أنشر لكم الفيديو أشاهده العديد من المرات، أشاهده أحاول أولا أن أستفيد، يعني لو تكون هناك موجودة أغلاط أو شيء لكي أتفاداها في الفيديوهات المقبلة، وأيضا لأرى يعني هل أنا وصلت الفكرة بشكل جيد أم لا. فأنا ما يهمني هو أنكم تستفيدوا والكلام الذي أقوله تستوعبوه. إذن ما سوف أقوم به الآن هو فحص هذه المكتفات. كما تلاحظون هنا 3 مكتفات، فهذو خاصين بتنعيم الجهد كما قلت لأيسيهات التذبذب. يوجد 3 مكتفات سوف نفحصهم أكيد. إذن هذوما المكتفات فهما كلهم ب3 بنفس القيمة، 25 فولت 47 مايكرو فاراد. إذن كلهم بنفس هذه القيمة، ولهذا قمت بإزالتهم يعني بهذه الطريقة التي لاحظتم. الآن سنقوم بفحصهم هما ال3 ونرى. إذا نأخذ المالتيمتر ونحولها إلى وحدة قياس المكتفات. إذا نأخذ هذه المكتفة هذه لنقوم بفحصها. إذا هذه قيمتها لاحظوا 47 مايكرو فاراد، يعني نفس القيمة المكتوب فيها. هذه جيدة. إذن 47 مايكرو فاراد هذه جيدة. نأخذ هذه ونقوم بالفحص. كما قلنا المفروض أن تعطوني حتى هي يعني 47. هذه أيضا 47 مايكرو فاراد. إذن جيدة. الثالثة والأخيرة لاحظوا هذه أعطتني 40 مايكرو فاراد. سأعيد مرة أخرى. لاحظوا هذه أعطتني، رأيتم هذه ضعيفة. هذه المفروض أن تعطيني يعني نفس قيمة هذه. لاحظوا هذه 47، أما هذه لاحظوا الآن أعطتني. المهم فهي ضعيفة. لاحظوا القراءة التي تعطيني فهي غير مستقرة وضعيفة. لنفحصها بجهاز آخر. هذا الجهاز فحتى يعني يفحص حتى المقاومة الداخلية للمكتفة. إذن نفحص، نعمل تيست. لاحظوا أعطاني 42 مايكرو فاراد، والمقاومة الداخلية لاحظوا
UZR 65 أوم. رأيتم؟ إذن لنقارن بمقاومة أخرى بمكثفة أخرى. لنأخذ هذه نضعها هنا ونقارن لكي نستفيد. لاحظوا هذه أعطتني 47 مايكروفاراد كما هو مكتوب في المكثفة، والمقاومة الداخلية 9 أوم، 9.1 أوم. رأيتم الفرق؟ نأخذ يعني مكثفة أخرى. إذن نقوم بالفحص. لاحظوا 47 مايكروفاراد، المقاومة الداخلية 3.6 أوم. لنرى هاد المكثفة مجددا، المفروض أنها عطلانة. لنعمل تيست. لاحظوا الآن أعطتني 40 مايكروفاراد، المقاومة الداخلية 80 أوم، يعني مقاومة كبيرة بالمقارنة مع هاد الاثنان من المكثفات هادو. الآن سوف أقوم باستبدالها أو باستبدالهم. سأستبدلهم هما الثلاثة أصدقائي. إذن سأستبدلهم بهذه المكثفات، فهما بنفس القيمة. لاحظوا سوف نقوم بفحصهم ونقارنهم مع كانوا مركبين في الباور سبلاي. لاحظوا هذه 48 مايكروفاراد 0.72 أوم، يعني مقاومتها الداخلية 0.72. لنأخذ واحدة أخرى، نعمل تيست. رأيتم 48 مايكروفاراد 0.62 أوم، يعني مقاومة داخلية. يعني هاد المكثفات فهما يعني مقاومتهم الداخلية والميكروفاراد فهما جيدين، بعكس أو بالمقارنة مع هادو فهما يعني يوجد اختلاف كما رأيتم. إذن هذا الجهاز فهو مهم جدا في قياس المكثفات، بحيث يعني نستطيع معرفة قيمة المقاومة الداخلية للمكثفات، لأن المكثف به مقاومة داخلية. فهمتم؟ فهذه المقاومة الداخلية إن تغيرت فبالتالي يتخلف عنها يعني أضرار، تكون سبب في ضرر المكثفات، وبالتالي يترتب عنها يعني أضرار وأعطال في الدوائر الإلكترونية. إذن سأركب هذه المكثفات ونرى النتيجة إن شاء الله يكون خير. تابعوا. إذن بعد تركيب المكثفات لنجرب، نركب الباور سبلاي في التلفزيون ونجرب. فقط سأبقي الباور سبلاي على هذا الوضع يعني حتى أفحص الجهود وأريكم يعني إن كان تغيير سوف يظهر لكم، وبالتالي سوف تستوعبون جيدا هذا المشكل. إذن الآن نوصل الكهرباء. بسم الله. نأخذ المالتيمتر، سوف نفحص مباشرة الجهد الذي يغذي IC التذبذب لوسيليتر. إذن
هذا واحد دايود، هنا 10 فولت. لاحظوا هنا 16 فولت، ها هي رأيتم. فهذا الدايود هو المسؤول عن تغذية اي سي التذبذب، اي سيات التذبذب، سواء لدائرة رفع الجهد او لهذا دائرة تقطيع هذا المحول الآخر. إذا كما رأيتم هذه 10 فولت وهنا 16 فولت. رأيتم في الأول كانت هنا 8 فولت عوض 16 فولت. الآن أعتقد بأن الوضع الآن عادي. إذا لنفحص الجهد في خرج الباور سبلاي، لنفحص الجهد أيضا في خرج الباور سبلاي. إذا لاحظوا هي 24 فولت، وهنا 18 فولت، 5 فولت، 12 فولت هي. إذا الباور سبلاي الآن شغالة بشكل جيد. سأفصل الآن الكهرباء. إذا سأركبها الآن في وضعها الطبيعي أو في مكانها الطبيعي. إذا لنثبتها ببراغي. الآن سأوصل الكهرباء. نرفع التلفاز. هي الآن اللمبة شغالة بالأحمر. إذا سأضغط على زر التشغيل. الآن تحولت إلى أخضر، لاحظوا. إذا ها هو التلفاز الآن أقلع. إذا جيد، ها هو التلفاز أقلع. نضغط، هنا هي الريموت. إذا نأخذ الريموت، نضغط على الميني مثلا. التلفاز الآن شغال بشكل جيد. إذا سبب المشكل كما رأيتم من تلك المكتفات، 3 مكتفات استبدلتهم. بالرغم من أن 2 أعطاني 47 مايكروفاراد، وواحد قيمة ضعيفة من ناحية الميكروفاراد. وحتى المقاومة الداخلية كما رأيتم كان بها اختلاف، بحيث مقاومة المكتفة الداخلية أصبحت كبيرة عن المعتاد. إذا أتمنى أصدقائي أن أكون موفق في هذه الشروحات، وأتمنى هذا الفيديو أن يفيدكم ويعجبكم. واعلموا بأن المكتفات أعطالها كثيرة، وأغلب أعطال التلفزيونات تكون من المكتفات. تقريبا 80 أو لنقل 90% من الأعطال تكون سببها المكتفات. إذا أصدقائي نأتي للنهاية، وإلى الفيديو المقبل، مع السلامة.